قال لي صوتك حلو اللي يلعب بالببجي. عاش. من وين؟ منين؟ من العراق. احلى تحية لاهل العراق. اسمع بغني لك عراقي زين؟ والله ما يدري. بغني لك اغنية زين؟ نور راسي والله. شنو تبي تسمع؟ قل لي. قل لي ولو كذبا كلاما ناعما. نورة نورة اسكتي نورة. قد كاد يقتلني بفجر كاد. ايش؟ ايه شنو تبي تسمع؟ قل لي. قل لي هسه اطربك. ها؟ خطر. شنو؟ احنا في خطر. اغنية الاحلام. الاحلام؟ اللي ما يطول العنب حامض عنه يقهل. حلوة؟ شنو في عندها؟ مثير حسنة مثير. شو اسمها؟ شنو مثير حسنة مثير؟ ذكروني بالكلمات. نورة الله يخليك اسمعي. الرجال. اخ اشوف اوف دعم. معقول صوتي شي يسوي بالناس؟ هسه لو تشوفني شو تقول؟ عكس عكس. اي بعد كفو. عكس شنو عكس؟ يعني صوتي عكس وجهي؟ لا لا نروح مكان خطر. ام كلثوم صعبة شوي. ما يعرف يسوق رجال تدودة. تبي تسمع ميامي؟ اسكتي الله يعلمك. فيكم طرب وفيكم وناسه. يلا فيكم. والله شكل ببجي كله اليوم. فيكم طرب وفيكم وناسه. يلا دم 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 بتكم. ايوه نسمع شوي، نسمع اغاني. يلا اسمع اغاني نغم عيار الثاني. ان شاء الله كلكم تموتون. ان شاء الله كلكم تموتون. وشو؟ ليش؟ ليش ولك اهل العراق؟ نسمع الاغنية. ايه اشوى حاب صوتي. خليني اغني حق الرجال. مو يا مرة. بس بس الله صدق احساسي جميل. اوه بس من يغدر يا اخوك؟ ايه ودي اقعد على البلكونه الحين ها وصفي ذهني. الله. لا صوتك حلو والله. يعطيك العافية اذونك الحلوة. بدون مجاملة. يعطيك العافية. انطر استنى بغني لك بعد. تسولفين ولا اكمل غنى؟ ترى العرب عند اليوم. ها؟ نورة ما لي خلق ترى سنابات تنشر وتطلع سخيفة please. ليش سخيفة شوي؟ نغني وننبسط نآنس ونونس. اي ادري بس انت عادي. حمراء. شنو قلتي؟ عبرت بحور عبرت بلاد. شنو هذه؟ هذا اغنية زينب العسكري. شنو؟ والله قلبه قلبه روح روح محلاها. يلا تبين شيء؟ انا رايح البيت. حط الشر على عمودك. شنو؟ خليتك على راسي. الله الله الله. شنو؟ الله يرزقك ان شاء الله وتسميها نور على اسمي. سبحان الله يحبوني من صوتي. شكرا. حتى ربعي ما قدروني. شفتي الغريب اللي يلعب ببجي يبي يسمي ولده زي اسمي. من تبي نسمي نوره؟ لا لو اموت. ليه؟ لان المرة حامل بنيه. اوه مبروك مبروك مبروك. ما ادري من انا. مبروك. شوف راح تجيك واحدة عندها اذون. اذا بتسميها على اسمي راح تجيك واحدة شوي اذونها متلتله وعندها غمازات وعيونها صغيرونه، خشمها شوي طوالي بسناب يطلع اكثر، بس والله بالصدق مو كذي. حلاقها صغير، عندها ضرس ناط، حواجبها زوينين. يقول لك فدوى الله الله يستر عليك ان شاء الله. ما احب الكلام العراقي. وتنبسط. لا انت شنو مبطله تانكي هني؟ وش الكاتشبات؟ شو المسخره هذه اللي عندك؟ مياه شنو تعبين توانكي ولا تاخذين مال الفندق اليوم ببلاش توفرينهم؟ اشرب ماي كثير انا. لا هذا الملوت كل يوم لما ينظفون الغرفة يحطوا لك ماي تجمعينهم صح؟ بعد اشرب coffee وماي كثير. ما تسمعين صدري قرقع تعبان.